السلام عليكم شباب، معكم علي. قبل بداية المقطع لا تنسوا تعطونا لايك واشتراك وتفعلوا زر التنبيهات عشان المقاطع الجديدة توصل لكم. حصلت معايا مشكلة بجهاز البلاي ستيشن 4، الجهاز صار يسخن وصوت المروحة جدا عالي ومزعج. من اول ما شغل الجهاز والمروحة تشتغل بصوت عالي كأنها مراوح هليكوبتر، والالعاب اللي حجمها كبير بطلت تشتغل. وفي هذا المقطع راح نفك الجهاز بالكامل وننظف بقد ما نقدر كل القطع. الادوات اللي حتحتاجوها في هذا الفيديو: مفك سداسي مقاس تي 9، ومفك مربع صغير، واي خرقة متوفرة عندكم او منديل او اي حاجة تقدروا تنظفوا فيها الغبار. والشيء الرابع والاخير فرشة ما تستعملوها تقدروا تنظفوا فيها الاماكن الضيقة والغبار. وبسم الله نبدأ الفيديو. طبعا زي ما قلت لكم الالعاب الثقيلة زي فورتنايت وبلاك اوبس اول ما افتحها على طول يطلع لي يبدأ الجهاز يسخن ويطلع صوت جدا عالي. دحين حتشوفوا، شوفوا كيف اول ما شغلت الالعاب هذولا على طول يبدا الصوت ده يطلع لي مره مزعج. وبعدين تطلع لي هذه الصوره جهاز الساخن، اوقف تشغيل جهاز او انتظر حتى تنخفض درجه الحراره. وهنا شكل الجهاز قبل ما افتحه، شوفوا كيف كميه الغبار اللي موجوده عليه. وهذا الشكل من الخلف، وهذا من الجنب، وهذا الشكل وهذا الشكل من الامام. شوفوا كيف كمية الغبار. بعدين أول قطعة نفتحها نفتحها زي كذا بالسحب. والمفك السداسي اللي قلت لكم عليه مقاسه موجود في نفس الفيديو. هنحتاجه بفك مسمار أربع مسامير في الخلف، 4 مسامير طبعا. هذا هو المفك، شوفوا كيف سداسي. وبعدين نبدأ نفك ثاني قطعة. أول شيء الثاني قطعة لازم نفك منها مسمارين. بعدين الثاني قطعة نفتحها على فوق بالرفع طبعا. شوفوا كيف نرفعها وبعدين نسحبها. شوفوا كيف كمية الغبار مرة كثيرة. وبعدين هنا نيجي نفك تقريبا 12 مسمار حقة المفك السداسي. هذا أول مسمار، ودحين حنفك ثاني مسمار، وهذا ثالث مسمار، وهذا الرابع والخامس، وهذا السادس، وهذا السابع، وهذا الثامن، كمان ذا التاسع، وهذا العاشر، وهذا رقم 11، وهذا 12. وبعدين نيجي نستخدم المفك المربع الصغير عشان نفك 3 مسامير. أول شيء المسمار حقة الهارد ديسك، شوفوا كيف. بعدين بعد ما فكينا أول حق المسمار حقة الهارد ديسك نيجي نفك هذه القطعة الحديدية. طبعا فكها لازم نفك من اليمين ومن اليسار. ونذكركم يا متابعين نبى نوصل ل1000 مشترك في أسرع وقت ممكن. لو كل واحد منكم ينشر قناتنا ل10 أشخاص بإذن الله نوصلها في أسرع وقت. شوفوا بعد ما فكينا القطعة الحديدية من الجانبين، طبعا من اليمين ومن اليسار، مرة من اليمين ومرة من اليسار، إلين ما خلاص تقدروا تطلعوها. بعدين نيجي نفك الهارد ديسك بعد ما فكينا المسمار حقته، شوفوا كيف. وبعدين نيجي نفك أول سلك في الجهاز بالرفع طبعا. حطيت لكم اياها بالشكل المبطع عشان تشوفوه بشكل واضح. وبعدين نيجي نقلب الجهاز، شوفوا كيف. ونيجي نفتح نفس القطعة الثانية اللي فتحناها بالرفع. ان شاء الله كل شيء يكون واضح لكم. شوفوا كيف كمية الغبار اللي موجودة، مرة كثير. وبعدين شوفوا كيف شكل المروحة كمان مغبرة. وبعدين نيجي نفك أول مسمار بعد ما فكينا القطعة اللي تحت. أول مسمار حقة المفك السداسي، وبعدين ثاني مسمار والثالث دحين حنفكه. 3 مسامير بعد ما فكينا القطعة اللي تحت حقة المفك السداسي. وبعدين نيجي نفك مسمارين في الزوايا للمفك المربع الصغير. شوفوا كيف.
شلنا ثاني مفك، وبعدين نيجي نشيل او نفك ثاني سلك بالسحب طبعا. وبعدين تيجي تشيل القطعة هذه من الجوانب. شوفوا كيف كمية الغبار مرة كثيرة، شوفوا كيف مرة كثير. وبعدين نيجي نفك هذا السلك الصغير. شوفوا كيف تمسكوا من الراس باستعمال المفك المربع عشان تفكه. وبعدين نيجي نخرجه من المجرى الحديدي حقته. شوفوا كيف نخرج من المجرى الحديدي. شوفوا كيف كمية الغبار مرة كثيرة. وبعد ما خرجناه نيجي نفك ثاني سلك. دحين حتشوفوه بالسحب طبعا على فوق. وبعدين هو هذا السلك اللي في النص اللي شلناه. وبعدين نيجي نفتح او نشيل السلك هذا حق التابع للشريط. هذا السلك لازم تنتبهوا عليه، لانه اذا انقطع او تخدش على طول الاشرطة ما عاد تشتغل ابدا في الجهاز. ما حتقدروا تلعبوا في الجهاز الا بالالعاب التحميل. بعدين نيجي نفك القطعة الحامل البورد، نفكها على فوق نرفعها. وبعدين نيجي نرفع البورد. شوفوا كيف كمية الغبار مرة كثيرة. هذا المربع اللي حنحط عليه المعجون اللي حوريكم اسمه دحين. وبعدين نيجي نفك هذه القطعة الحديدية كمان، في لها مسمارين في النص. وبعدين نيجي نسحبها على فوق او نرفعها. شوفوا كيف كمية الغبار مرة كثير. شوفوا. وبعدين نيجي ننظف هذه القطعة بالفرشة او الخرقة. شوفوا كيف بعد ما نظفناها حاولنا ننظفها بقد ما نقدر ونخليها بشكل جدا نظيف يعني. شوفوا كيف الأماكن الضيقة حاولوا تستعملوا لها فرشة. ونيجي ثاني قطعة ننظفها طبعا باستعمال الخرقة أو المناديل، أي شيء متوفر عندكم فاستعملوه عشان تنظفوا القطعة أو القطعة كلها. شوفوا كيف. بعدين هنا عشان المكان ضيق استعملنا الفرشة، حاولنا نطلع كمية الغبار اللي موجودة. شوفوا كيف من الجهتين نظفوها مظبوط. كل ما قلت كمية الغبار كل ما صار الجهاز أحسن والصوت خف وكل حاجة صارت مظبوطة في الجهاز. شوفوا كيف بعد ما نظفنا الجهاز بعد ما نظفنا القطعة الحديدية هذه. شوفوا كيف حتى المربع حقة المعجون نظفوه. وبعدين نيجي ناخذ المروحة. شوفوا كيف كمية الغبار اللي موجودة عليها. هنا عشان المكان ضيق حاولنا استعملنا فرشة عشان ننظفه او ننظفها. شوفوا كيف بعد ما نظفناها باستخدام الفرشة. ونيجي ناخذ هذه القطعة اللي هي حامية للبورد، القطعة الحديدية. شوفوا كيف كمية الغبار اللي موجودة دحين حتشوفوا. شوفوا كيف هذا بشكل مقرب يعني
لكم. شوفوا كيف. وبعدين نجي نستخدم الخرقة هذه وننظف تنظيف عادي. وهذا شكلها بعد ما نظفناها. شوفوا كيف. وبعدين نجي نرجع المروحة في مكانها. هنا حنستعمل يا مسمارين او 3 مسامير، والله ما ادري لما فكناها، يمكن مسمارين اتوقع. نيجي نحط اول مسمار، وبعد ما حطينا اول مسمار نجي نحط الثاني، نجي للثالث او الثاني والله ما ادري. شوفوا. وبعدين نجي ننظف البورد. طبعا البورد اهم قطعة موجودة في الجهاز، لازم تكونوا حذرين وانتوا تنظفوها. شوفوا كيف الغبار في كل مكان. هنا حتستعملوا فرشة عشان تنظفوا البورد. حاولوا بس تنظفوا المكان الأخضر، والقطعة هذه تكونوا حذرين مرة وانتوا تنظفوها لأنها جدا مهمة. وحساباتنا كلها عبر التواصل الاجتماعي حق الانستغرام والسناب شات كلها موجودة تحت في الديسكريبشن. سووا لنا لايكات على كل الصور. شوفوا كيف. هذا البورد بعد ما نظفناه. ونظفنا المربع اللي في النص حقة المعجون. وبعدين نجي لهذه القطعة اللي فكيناها. شوفوا كيف الغبار اللي موجود عليها. شوفوا الأماكن الضيقة اللي موجود فيها الغبار. هنا طبعا ما حنستعمل خرقة، حنستعمل معجون، حنستعمل فرشة عشان ننظف المكان الضيق. وهنا حنستعمل خرقة أو منديل أو أي شيء متوفر. شوفوا زي ما قلت لكم المكان الضيق تستعملوا فيه فرشة عشان تنظفوه. شوفوا كيف بعد ما نظفناها صارت تلمع. ودحين نجي للقطعة الثانية اللي فكيناها. شوفوا كيف نظفناها بالخرقة، والأماكن الضيقة تستعمل فيها فرشة. وبعدين نجي للقطعة الثالثة اللي فكيناها اللي هي القطعة اللي تحت. شوفوا كيف الغبار اللي موجود عليها. هنا استعملنا خرقة. وبعدين نجي ننظف أول قطعة فكيناها. كمان في الأماكن الضيقة حنستعمل فرشة. شوفوا كيف بعد ما نظفناها. وبعدين نجي للهارد ديسك. نظفناه بالخرقة كمان. وبعدين نجي نرجع القطعة الحديدية، وأهم شيء السلك خرجوه اللي موجود على اليمين. ونجي نحط المسمارين اللي في النص اللي فكيناهم قبل شوية، نجي نرجعهم مكانهم. بعدين نجي نحط ثاني مسمار، وهنا مكان المعجون. دحين حنوريكم اسم المعجون اللي حتحطوه على البورد. هذا هو اسم المعجون اللي حتحطوه على البورد. شوفوا كيف، شوفوا ايش اسمه.
اسمه هاكسون ما ادري ايش اسمه، المهم. وتيجي لما تحط على المربع تحط مرة قليل، وبعدين تمسحها باصبعك. اهم شيء لا تجيب على نفس القطعة الحديدية اللي حول المربع، لا تجيب عليها. اذا جبت حاول تمسحها بالمناديل. شوفوا كيف، حاول نوزعها على المربع بالكامل. اهم شيء لا تكثروا. وبعدين نجي نركب البود ونرجع مكانه، ندخله. وبعدين اهم شيء السلك، المنفذ حق السلك تطلعوه من منفذه. بعدين نجي نحط اول سلك اللي فكيناه تقريبا، نجي نرجع مكانه بالضغط، نكبسه على تحت زي ما رفعناه نرجعه مكانه. وبعدين نجي نحط القطعة الحامية للبورد من فوق، هذه هي، نركبها بشكل جدا عادي. بعدين نيجي نركب هنا 10 مسامير، لانه الاثنين اللي في النص حيكون لازم نركب القطعة الثانية اللي فكيناها السوداء. بعدين نيجي نزر المسمارين اللي في النص. شوف انا زريتها هنا وغلطت، المسمارين اللي في النص لا تزروها، انا زريتها كلها. شوفوا نجي نحط اخر مسمار، وبعدين نجي نرجع القطعة الحديدية زي ما قلت لكم. زي لما فكيناها من اليمين ومن اليسار، ودحين نجي نزرها كمان من اليمين ومن اليسار على شوية شوية الين ما خلاص تقفل وترجع مكانها. شوفوا كيف، من اليمين ومن اليسار على الجهتين. وبعدين نجي نرجع الهارد ديسك ونجي نحط مسماره اللي فكيناه حقة المفك المربع الصغير. شوفوا كيف رجعناه مكانه، حطينا المسمار، والآن حنزر المسمار اللي فكيناه. وبعد ما زريناه نجي نقلب السوني او الجهاز، والآن نبدأ نركب الأسلاك. هذا السلك انتبهوا وانتوا تفكوه وانتوا ترجعوه كمان. شوفوا كيف تمسك تضغط وبعدين تدخل السلك في المجرى حقته. وبعدين تيجي تحط هذا السلك زي ما سحبناه على فوق لما فكيناه، نيجي نرجع على تحت. شوفوا كيف، وبعدين نيجي للسلك الصغير نرجعه للمجرى حقته، المجرى الحديدي. طبعا السلك مرة صغير، فحاولوا لما تركبوه تمسكوه من الراس وتحطه في مكانه وتكبسه كبس. شوفوا كيف تمسكه من الراس وبعدين تحطه في مكانه وتكبسه كبس على جوا او على تحت. انا ما عرفت اسويه، خليت ابوي يسويه. وبعدين نجي قبل ما نركب هذه القطعة يعني نحطها في مكانها، بس ما ندخل القطعة هذه كلها، لازم اول شيء ندخل السلك. شوفوا كيف دخلنا تقريبا ثاني سلك فكيناه. شوفوا كيف، وبعدين نجي ننزل القطعة كلها، القطعة السوداء ننزلها كلها ونحطها في مكانها. وبعدين نجي ناخذ المسمارين
اللي في الزوايا اللي تابعة للمفك حقت المفك المربع. وبعدين نجي نرجع الثلاثة مسامير حقت المفك السداسي في أماكنها. هذا أول مسمار حقت المفك المربع. بعدين ثاني مسمار اللي في الزاوية الثانية. وبعدين نجي نحط القطعة اللي تحت. شوفوا كيف زي ما رفعناها على فوق دحين نكبسها على تحت. شوفوا زي ما كبسناها على تحت خلاص. وبعدين نجي نركب هنا الثلاثة مسامير، مو الأربعة بس الثلاثة اللي هم على اللي تحت. وبعدين نجي نركب ثاني قطعة فكيناها. شوفوا زي ما قلت لكم المسمارين اللي في النص لا تزروها الين ما تركبوا هذه القطعة السوداء وبعدين تزروا المسمارين. هذا أول مسمار. والمسمار الثاني هذا مكانه. وبعدين تيجي تحط أول قطعة فكيناها وتيجي تركب المسمار الأخير اللي هو الرابع، تحطه في مكانه اللي هو المسمار اللي فوق الأسود. وبعد ما نظفنا الجهاز وحطينا عليه المعجون ما شاء الله الجهاز صار كأنه جديد. وحتى المروحة ما تشتغل إلا بالنادر، حتى لما تشتغل صوتها خفيف مو زي أول. وزي كده نكون نظفنا الجهاز. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. حساباتنا في مواقع التواصل الاجتماعي كلها تحت في الديسكريبشن. وقبل نهاية المقطع لا تنسوا تعطونا لايك واشتراك وتفعلوا زر التنبيهات عشان المقاطع الجديدة توصل لكم. ومع السلامة.